and welcome to the magical hour. أنا فيولا حنا والنهاردة معايا شيرين فلتس. She is an ongoing co-host with me. And today we have a very special show. عندنا a guest اسمه مينا دميان. Right. دميان, we're very excited. هو مصري. ولا أعرفه. مصري عنده حاجات كتيرة هيعلمها لنا ويقولها لنا. He's gonna share with us today about his life. بس we'll have Shireen introduce him and tell us more about Mina. But before that, we wanna نعمل الجملة اللي احنا بنعملها كل أسبوع. هنبتدي بالجملة النهاردة. لو تفتكروا أول واحدة كانت don't give up and don't give in. وتاني واحدة كانت enjoy life today, yesterday is gone. وتالت واحدة اسمها ignore those who discourage you. قلناهم بالعربي تجاهلوا الناس اللي بيحبطوكم. صح. النهارده والله برافو والله برافو. Is he allowed to say that? Yeah, sure. That word. هتوزعوني؟ هتخلصوا مني؟ اوكي. النهارده جملة النهارده اسمها اكتبوا معايا. هي على الشاشة. ممكن تكتبوها على الشاشة يا شباب. نكتبها لك على الشاشة تحت أمرك. على أي حاجة. Say yes to success every day of your life. That's beautiful, isn't it? Yes. Say yes It's lovely. to success every day of your life. معناتها قولوا للنجاح كل أيام حياتكم. تهيألي هي دي كده، صح؟ قولوا نعم. نعم مكتوب. قولوا أو المصريين بيقولوا بصراحة. نعم. نعم أو بس خليك في أحسن. عشان الناس برضو الجمهور المحبوب يعني تابع معنا. Now you may wonder ليه مينا is so funny؟ ليه مينا is so funny؟ ليه كده؟ والله ما أعرف. كان يوم أخبر يوم ما جبتوه والله العظيم. أخضر. مشاكل. Shireen, why don't you tell us a little bit about our guest today? ماشي. Nice. مينا صاحبي. أيوة. وهو I know him من الستاند اب كوميدي. أيوة. وهو مذيع. وقلبه كبير قوي. يعني هو بيكبر وبيصغر يعني على حسب الرطوبة. So we're very happy to bring you Mina. You know مش عارفة أتكلم بالعربي نقول all the خلاص nice خليكي things بالإنجليزي. about him. خليكي بالإنجليزي أرحم. احنا جايبين مينا نقول لهم جايبين مينا ليه؟ مش عشان بس يضحكنا بس also to share some very important things in life. Oh boy. مولود هنا مش كده؟ اتولدت هنا بس يعني قضيت وقت كتير في مصر وانا لما كنت صغير يعني في الطفولة وكده بس بس معظم الوقت قضيته هنا. اتعلمت هنا من فترة يعني تعينت كمذيع هناك في العالم العربي يعني وكنت هناك حوالي 4-5 سنين. So how did you get into show business? How did this start for you? من الأول؟ Yes, من الأول. Well, I had a very يعني مريت بأزمة غريبة كده. أبوي الله يرحمه توفى فجأة لما أنا كنت لسه في الثانوية يعني في أواخر الثانوية. يعني في الفترة دي عامة يعني لما الواحد يكون عنده 17-18 سنة هو كده مش عارف يروح شمال ولا يمين ولا بأي اتجاه في الحياة وبتاع. وبعدين مريت أنا بالمصيبة دي يعني ما كنتش أنا فاهم. ولقيت إن الفن فتح لي باب كده يعني إن I started focusing on art واتعلمت. ومن الطفولة أنا I was يعني obsessed يعني كان ليا هوس في التلفزيون وفي العالم. عندك passion. A really strong passion from when I was very young. I can relate. And I was lucky that يعني I remember لما كان عندي 8 سنين كان كل أصحابي في كريسماس كانوا بيطلبوا مثلا نينتندو جيم فيديو جيم stuff like that. But all I wanted يعني أمنيتي في الحياة كلها كان إن يحطوا لي تلفزيون في أوضتي. That was my dream. كنت عايز تلفزيون في أوضتي. And طبعا my parents because they were Egyptians and overly loving and giving. They were kind enough to give it to me even though it's very very detrimental for a child to have a television, and I don't advise
will let your children to watch television, but they did for me. Really? Are you being serious about that? Absolutely. I don't think children should watch television before the age of 16. ليه؟ ايه ده بجد؟ Absolutely. بتقولي Absolutely. ليه عشان ايه؟ Well, I mean, okay, certain television is okay if it's monitored by the parents. بالعربي يا بابا. Okay, يعني طبعا في برامج معينة طبعا انها تكون مناسبة للسن ده، بس احنا يعني طبعا في ضغط جامد قوي على الاهل، خصوصا هنا في امريكا وكده، ان الناس تشتغل وتجيب فلوس وتعيش ولادهم احسن عيشة، لكن العيشة دي احيانا بتبقى يعني 4 ساعات 6 ساعات في اليوم قدام التلفزيون، او لو مش تلفزيون يبقى انترنت، بيتفرجوا على حاجات على الانترنت، بس دايما في علام في وشهم 5 ساعات 6 ساعات في اليوم. الزياده من الحاجات دي بتاثر مش بس على، يعني سيبك انها بتاثر طبعا على النظر، وبتاثر على الصحه، وبتاثر على التفكير، وبتاثر على يعني على الاحلام، كل حاجه. الحاجات دي كل دي بتخش you know it seeps into your subconscious. فالحاجات دي خطر، لكن طبعا في بروجرامينج، في you know برامج معينه تكون مناسبه ممكن تفيدك كذا، بس it should be in a limited quantity. يعني انا لما كنت صغير عشان كنت حيوان، يعني كنت بسهر وبتفرج على جوني كارسون، وبتفرج على ديفيد لاترمان every night، واتفرج على الكوميديانز والجيستس وما كنتش قادر اتخيل ان دي كانت شغله، ان في ناس كل يوم صح مش بيروحوا مكتب يشتغلوا فيه بتاع، بيروحوا استوديو زي ده، ومليان ناس ومخرجين ومكياج واضاءه وصوت ومونتاج وبتاع، و25 30 نفر عشان الاثنين دول يعرفوا يدردشوا مع بعض شويه ربع ساعه قدام التلفزيون. فدي بالنسبه لي كانت حاجه يعني مهوله ورهيبه، وحاجه انا كنت لازم احط ايدي فيها باي طريقه، حتى لو كنت ابقى منتج او اكتب او امثل او هكذا. فبابا الله يرحمه كان ممثل، وكان بيكتب، وكان شاعر، وكان مغني، وكان ملحن، وكان اسم باباك ايه؟ سامح يوسف دميان. and فهو هو كان بيشجعني ان انا امثل معاه، ويحطني في مسرحيات ويكتب لي حاجات ونصورها مع بعض وبتاع، وبيشجعني مش necessarily، يعني مش ضروري ان انا اكون يعني في هوليوود او في التلفزيون، بس ان انا ما اخافش من الفن، وما يبصش على الفن انه حاجه حرام او حاجه هتاذيني او حاجه هتبعدني عن النجاح او حاجه. كان دايما يقول لي لو انت عندك حاجه تقولها قولها، وفكر بطريقه انك ممكن تقولها من غير ان انت تقولها، تخلي واحد كاركتر واحد شخصيه تقولها بطريقه انك ممكن توصل رساله للجمهور من غير ما تقولها في وشهم. like في طريقه there's a subtlety to it, just like في الفن. يعني عامه اي واحد ممكن يرسم لك صوره واحد مبتسم، لكن في واحد ممكن يرسم لك واحد حزين بس تخليك انت تبتسم. and that's the real هو ده الفن. يعني I think that's the artistic بس. فهو شجعني وكده، وبعدين بعد الكليه ابتديت في الستاند اب كوميدي في نيويورك سيتي، وابتديت اكتب، وابتديت اعمل شوز وبتاع زي موجود طبعا انت شفته. and I did that for 6 years. stand up comedy for 6 years, and I was on the road، وكنت بسافر من مدينه رحت الاردن، ورحت باريس، عملت عرض في باريس ولندن ونيويورك، all over America, New York, Florida, California, Chicago, Dearborn, every place. أي حتة فيها عرب كنت فيها، يعني ودوني على طول. and it was great، لأن الفترة دي كانت فترة أساسية في المجتمع العربي المهاجر. يعني كان بعد 9/11، فالوقت ده كان في ضغط جامد قوي علينا، وغير كده ان كان في عيون كتير علينا، الناس عايزين يشوفوا هنعمل ايه وهنقول ايه، على المصريين يعني، على العرب عامه. لان الامريكان they don't really have an impression، يعني هم ما عندهمش اي خلفيه خالص مين العرب دول وتاريخهم ايه، وكل حاجه الناس عارفها عن المصريين مثلا ان الاهرامات فعلا ان احنا بنتكلم لغه غريبه كده هم مش فاهمينها وخطيره وكليوباترا والحاجات دي، Elizabeth Taylor, all that stuff. And that was this was the time that we were coming up. There was a lot of exposure علينا. الناس كانوا بيجوا لنا نعمل حديث معانا، يسالونا شفتوا ايه وانتوا على الرود، والناس بيقابلوكم ولا مش بيقابلوكم ازاي وبتاع. It was a good opportunity for me. وبعدين in 2008 جالي الشرف that I could be in the New York Arab American Comedy Festival مع دينو بيدالة and Maysoon Zayed, who you guys know ran it for some time. And
I performed on the headline show. It went very well. It went on YouTube. It got very popular. I got a chance to perform with Russell Peters, and I got a chance to perform with Master Brani and Dean and all these people, and we toured for a while, and it was great. وبعدين فجأة while I was on the road كنت في مش عارف فين في upstate New York باين or something, and then a producer called me وقال لي احنا we're doing a new show في أبو ظبي. You know, برنامج اجتماعي مش كوميدي بس، يعني هتقدر تقول رأيك على حاجات في السياسة، حاجات في الفن، حاجات في فجابوني ورحنا وthey said هنحاول حلقة حلقتين هنشوف لو الجمهور قبل، وقابل الحمد لله، وقعدنا أكتر من 4 سنين شغالين فيها. متهيألي عندنا كليب من الحتة اللي انت عندكم كليب؟ أيوة كده. ارزعوني بكليب يلا. ممكن نجيب the clip ready, and while the clip is ready, it's ready. Is it ready? Is it rolling? Ready. Let's roll it. Okay. My mom's that was it. Yes. I learning a lot about. I'm actually Egyptian. Are there any Egyptians here? I knew I smelled something. Woo. Love being Egyptian. It's great. I was actually lucky enough to go to Egypt. Any Egyptians? You guys been to Egypt, right? Yeah, you did that mandatory hike. I loved Egypt. Loved it. Got introduced to all the ethnic food that I loved. A lot of interesting delicacies they have in Egypt. Easy now. Sorry, my bottle just did a cameo for us. Okay. So a lot of interesting ethnic food they have in Egypt. Primarily, I tried something very interesting called the gibna rumi. Are you guys familiar with this? Oh, good. Okay, so you've also survived it, sir. Nice. Okay. A lot of people ask. It's a type of cheese. A lot of people ask me, well, Mina, I mean, what's it like? How bad could it be? What's it like? Well, it's kind of like cheddar if you marinated it in a dumpster for about 6 months. A little strong. Starts off tasting like brie, finishes like uranium. You know what I'm saying? You know. Oh dear. لذيذة. And بتتكلم على الجبنة رومي. الجبنة الرومي, and that's why I don't do stand up anymore. Now you know why. Now you know why. No, I mean that was many years كانت ago. فين؟ That was in New York City. It was in 2008. بس يعني and this was 6 years ago. I mean, you know, I haven't done much stand-up comedy since then for obvious reasons. But it was a great start to my career, and I mean, I have tremendous gratitude to the comedians that encouraged me at the time, like Dino Bidala, Maria Shahada, those people. Yeah, they were very, very supportive. Was this your very first time to stand up? No, it was my first time with a real audience, like a full theater. I mean, it was the headliner night. Dean was performing, and يعني مجموعة, like a very, very talented group of comedians. And كنت خايف أول مرة وقفت. okay, أول مرة كانت في تايم سكوير in a very, very small club. كان يعني أوضة كحيانة وفاضية، يعني كان في 3 4 بس، والموضوع كان يعني شحاتين من الشارع أساسا، يعني كنا جايبينهم يعني يقعدوا كالجمهور. And even though طبعا كنت خايف and very nervous, and you know, I also يعني I remember I don't know, I did like 2 jokes, nothing, and then I got a laugh. I got my first big laugh. Like, you know, it's like, يعني 5 6 انفار, يعني it wasn't like a big laugh, but it was a laugh that they all laughed. And that first moment was like, oh well, I told myself يعني لو if I apply myself, لو حاولت شوية زيادة, I can get them to laugh for 10 minutes. I can get them to laugh for 15 minutes and a half hour and so on and so forth. And that was the beginning of that movement. And then after a while, you know, الأوض ابتدت تكبر شوية والجماهير ابتدت تكبر شوية حبة حبة، ومع you know الإنترنت وكده ابتديت أوزع لقطات وكده، والحمد لله يعني ربنا again. بس أنا برضو very very lucky لأن أنا ابتديت في وقت الجمهور كان موجود، الجمهور العرب، الناس كانوا عايزين يشوفوا الناس دول اللي جايين من بره، وعملوا الكارثة الرهيبة دي. احنا خلاص يعني اتلبست فينا الكارثة اللي حصلت دي. عايزين يشوفوا بيقولوا ايه، بيضحكوا على ايه، وهم فاهمين العالم هنا ماشي ازاي، ولا هم بس مخهم كله في الارهاب وضغط you know وسياسه وبتاع واديان ولا. واحنا you know and Ahmed was another one, and Maz and all these people that they really and Aaron as well فتحوا الباب ووروا الشعب
الخواجات الامريكان يعني ان احنا يعني زينا زيكم، ما فيش اي فرق، احنا عائلات واسره وتربيه ومجتمع وcommunity. I mean that's who we were, and it was a very very lucky time for me. Yeah. And this is basically what the show is about, the Egyptian community. Yeah, yes, I know. That's why I'm here. Yes. right. Yeah, that's why I'm here. مصري. Yeah. And Of course. يعني حتى لو انت مولود هنا برضو you come from a different culture. مامتك وباباك أكيد. مصريين. اكيد مصريين ولسه بنتكلم عربي في البيت يعني nothing has changed. يعني انت مولود هنا والعربي بتاعك ممتاز. ربنا يخليكي. بصي انا من عائله فنيه كبيره، يعني كل عمامي بيعزفوا عود، بيكتبوا اغاني. بابا كان بيمثل وبيكتب شعر، واحنا اتربينا على اغاني عبد الحليم وام كلثوم فيروز، كل الحاجات دي اتربينا بيها في البيت. وده غير بقى الافلام، عادل امام هو يعني كان ليا الشرف، عملت برنامج معاه في باريس السنه اللي فاتت، اول مره اقابله واشتغل معاه وبتاع تقدر تجيبه لنا؟ عادل الاستاذ عادل بصي هو يعني يركب لك الترماي يروح يجي لك على طول. بس يعني I had a lot of opportunity in that way and I was very very lucky. بس my family يعني من العيله الاسره ربتني ان انا مش انا اكون فنان بس، انا اكون فنان مصري. يعني الفن المصري له ذوق معين، يعني احنا ابتدينا السينما في العالم الشرقي كله، احنا اللي فتحنا اول سينما. ويعني مثلا بلد يمكن في بلاد اغنى مننا كتير، يعني مثلا السعوديه اغنى مننا كتير، ومع ذلك اول سينما فتحوها في سنه 2012. واو. So what does that say على مصر؟ ان احنا we're so advanced and we really respect art. يعني لينا احترام للفن بطريقه يعني انا اتعلمت كل حاجه عن الفن من مصر، يعني من المستوى العالي اللي كان موجود واللي لسه موجود بس I was lucky يعني. بس فانا اتعلمت العربي من كده، من الافلام والاغاني. عشان كده دايما بقول لو عايزين اولادكم تعلموا اولادكم العربي really غنوا لهم، وروهم افلام اللي ضحكتهم لما انتوا كنتوا في مصر because My that's mother would say رنم لهم. Yeah, sure, exactly. And why not? لأن that's how you first of all أنا ما اتعلمتش بس اللغة من كده، أنا اتعلمت المجتمع المصري بيمشي ازاي، يعني الناس بتفكر ازاي وكل الأفلام الحبيبة وأحمد ومنى all this stuff like that, those stories they make you creative. Yeah. And they give you like a nice safe way to learn about. انت عندك اخوات؟ وحيد. كان يعني هم كان نفسهم في اكتر الحقيقه، بس انا كنت غالي عليهم زياده يعني فطفشوا الموضوع. I was very lucky also. I had two parents that loved me and like really took care of me, gave me everything way more than I deserve. يعني way more. And I was just very very lucky. But always I was and this is the thing that I بقول للاهل المصريين خصوصا اللي هنا، ان شجعوا اولادكم to do whatever they want. Even if لا بس it's very important. لا it's very important. يعني it's ايه very whatever they want. For instance يعني في a lot of people ويقولوا لي انا كنت نفسي انا اكون ممثل، انا كنت نفسي انا اغني، كنت نفسي انا بس اهلي مش شجعونيش وكنت خايف وبتاع. انا اهلي مش شجعونيش ان انا اروح اسيب مجال مثلا I mean I was supposed to be a lawyer. انا عيلتي كلهم قضاه ومحامين، العيله كلها الاسره كلها، وماما دكتوره، يعني انا كانوا very very conventional. مامتك دكتوره ايه؟ اسنان. ولسه her practice في نيويورك. and she they never told me ان انا اسيب مثلا التعليم واروح امثل او اعمل stand up comedy or whatever. بس ما وقفونيش كده. يعني هم قالوا لي لو انت لو عندك passion and you're good and مش مستعد انك تشتغل، that's the key, the hard work. لو مستعد تشتغل انت ممكن تنجح في اي حاجه. and that was a great mentality that I had. بس لازم تشتغل، ما تقولش انك هتكون ممثل وبعدين بقى تقعد تستنى ان حد بقى يحط لك فيلم وبتاع. لا you have to go, you got to study and you have to learn and build a community. And that's what for me that's what the Arab Comedy Festival did for me in New York. It was built a community. يعني انا قابلت ناس في الفestival اشتغلت معهم في ستاند اب كوميدي، ناس اخرجوني في مسرحيات، ناس كتبت معهم مسلسلات، ناس art directors, singers, songwriters, poets, all these people and I worked with through the community. So find your community and no matter what you want to do there's always a potential. يعني I'm lucky. أنا كنت في نيويورك
كان حواليا مصريين كلهم مصريين، مغنيين وكتاب وناس بيكتبوا شعر وممثلين مهندسين اضاءة ومكياج، كلهم مصريين كانوا حواليا. ف the talent is there. احنا كمصريين احنا شعب فني من الاول، يعني بنشوفوا القدماء المصريين كانوا بيرسموا وكانوا بيعملوا مكياج وكانوا مهندسين وكانوا دكاتره وكانوا كل حاجه، بس الفن كان موجود. يعني احنا كنا بنمثل. there was live theater in ancient Egypt. Live theater, you know. At the same time the Greeks were doing it, where it was the first time in the world that this was happening. And we were there at the beginning. And the first time the movies, the cinema started, we were there. Egyptians opened the first cinema. And you know, and the first theater in the Middle East was in Alexandria. I mean, we are the cornerstone of media and entertainment in the Arab world, in the Eastern world, I would even say, even all the way to China and Japan and all that stuff. So, naturally, I wasn't afraid ان انا اخش في مجال الفني، لان انا حاسس ان هي دي حاجه في الجذور، يعني it's in my roots. Yeah. بس isn't it a hard field? Oh, it's disgusting. It is the absolute worst thing you could مش do. كده لأن في The worst. competition كتير The worst. Other than competition, it's very unstable. There is a lot of soul searching. يعني انت في مجالات مثلا مثلا انت حضرتك مهندس انت ممكن you could lose your job. Any job, يعني حتى في ask الكاميرامان بتاعنا هنا, has you ever lost a job? You can lose a job. It happens in any field. It doesn't matter what you're doing. But when you lose a job في مجال الفني as an artist, الله أعلم بقى the next job when it's going to come. It could take a year, it could take a month, it could take 5 years, you know, but it's very, very uneasy and uncertain. And it's caused a lot. I mean, I'm lucky I still have my hair. And it's only just a couple more weeks. زلبطة فوق خالص. I promise. But again, I've been very lucky and I have a great support system, and that's the key. يعني حتى لو دخلت في أي فن that's uncertain, whether you're a writer or an actor, or even if it's always important to have a supportive group around you. Friends, family, my parents were my support group, but everybody can have their own. يعني this طبعا the job attitude or going after your dream. أكيد. لو عندك حلم. Okay. Doesn't matter. It doesn't have to be in the. No, it doesn't have to be in show business. It could be anything. Anything. Yeah, you could open a cupcake store. You know, which, by the way, there's a great cupcake shop in الزمالك دلوقتي where I used to, yes. اسمها. It's called Nola Cupcake Shop, and it's on Nola, and it's delicious. It's very, very good cupcakes. مبروك لمصر, and the cupcakes finally وصلوا لنا. And you know, the story behind that is that there was a girl who lived abroad and she had a dream to open a cupcake shop in Egypt. This was her dream, and she built it, and it's a great thing. I mean, this is you know, like, if it doesn't matter what your dream is. Right. بس احنا برضو الواحد لازم يفهم احنا كمصريين احنا we're dreamers. The problem is we're not really workers. That's the problem. Is that we're not really. يعني it's hard to get, خصوصا يعني تشوف اللي بيحصل في مصر دلوقتي مع political change and all that. It's very, very hard for us to organize. ان احنا ننظم جماعة ونشتغل. It's hard. بس كأحلام بنعرف نحقق. I mean, that's how we built the pyramids. That's how we built the entertainment world in the Arab world. It's because we had a dream. We had a dream that we could be better. We could be great. And that's in the Egyptian spirit, you know. And you know, للأسف, you know, sometimes that works for us or against us. So this is an interesting point you bring up, because you know, people in the Egyptian community, they know that I'm a life coach, and so I'll be at a wedding, you know, and if I'm a life coach. Farah. Yeah. Okay. What does that mean? And you know, in our generation, so first generation, you know, like 20s, 30s, whatever. Yeah. They come up to me and they say, "Oh, you're a life coach?" And I say, yes, I am a life coach. And then they say, "Oh my God, أنا عايزة أكلمك عشان أنا I'm a lawyer." أيوة. بس مش عايز, I don't want to be a lawyer, بس ماما وبابا كنت عايزين أنا أبقى lawyer. صمموا يعني. وأنا في relationship دلوقتي, بس أنا I don't really like her, بس ماما وبابا عايزة, you know, they want me to get married. What should I do? Wow. هقول إيه؟ Yeah. They need more than a life coach. Yeah. It sounds like it. They need a lobotomy. Yeah, exactly. Yeah. Well, it's just an interesting point you bring up, that Egyptians are dreamers, and some Egyptians, I do believe, are very hard workers, and some Absolutely. some I believe are very sort of feel helpless a little bit, like things just don't go my way, مش قادرة, you know, whatever. Which will lead us to the. So I think it goes both ways, but it's interesting to see
this generation of kids born في أمريكا مش قادرين. Some of them can be like you and do what they want and run after their dreams. No, but I was lucky. I make it very, very clear every time I say that I was lucky. No. I took a big risk, and I know that the risk was big. See, and you took a big risk. Yeah. That's the point. Yeah. You're But not you lucky. succeeded. You're not lucky. Well, relatively. I mean, Yes. depends on how you measure success. But I mean, I'm not a complete failure yet. No, but it's interesting that one person can go after it and take that big risk and go for it, and then another person comes to me at a wedding and says they don't like their life because they're making decisions based on mama or baba. Yeah. It's a really interesting epidemic, I believe, in our generation of. هو generally whenever you don't make a decision for yourself, لما تاخد قرار مش لنفسك أو مش بتفكيرك أو مش بتخطيطك 90% of the time هتأذي نفسك. Like always. يعني يعني أنا والدتي مثلا she came to America and she was كانت دكتورة أسنان في مصر، وكل الناس اللي كانوا هنا معظمهم مصريين مش شجعوهاش انها تدرس هنا وتبقى دكتورة هنا. قالوا لي لا you have a good job, you're lucky. خليكي في الجود job اللي and she was determined. She had a mission in her mind that she was going to do this. She was going to support us and she was going to, you know, take care of me and give me a good life and all this stuff. And it was her goal, and that she would walk pregnant to dental school, you know, and take the train to go in the winter because she was determined. And I think in that's something a lot of people بيهاجروا أمريكا ومتخيلين إن الشوارع مدهونة ذهب وكل البيبان بتتفتح أول ما أي حد بيدور على شغل. And it's not the case. It's not the case. It's a challenge here. It's a هو مش نفس الchallenge اللي تلاقوه في مصر. يعني في مصر عدم التنظيم، عدم you know all this stuff ده اللي بيأذي، ده اللي بيتعب الناس. إن there's a lot of corruption. It's very difficult to achieve things in Egypt because the system is against you. But here the system is with you. Great. But it doesn't mean the system is easy. It's on your side. يعني هنا المجتمع the system is designed to make you successful. They want you to be successful. So they make transportation cheap. They give you education. They give you, if you can't afford education, the government will give you a loan to get educated. If you can't afford to start a business, the government will support you to start a business, so on and so forth. But to make all that, يعني, you know, this is fruit, seed you're planting, and you have to grow the seed, and that's. And some people do it, some people don't, some people struggle, and then it takes longer. Yeah, they have to learn the system. Of course, of course. فلازم But the key element is that there's no guarantees. You know, there are Right. people كانوا دكتور قلب في مصر, they wash the dishes here, and that's the way it is, and that's the system. يغسلوا مواعين. Yes, Yeah. exactly, and it's the same. ونفس النظام كمان مش مصريين بس. يعني انتوا شوفوا people من المكسيك, people من أفريقيا, people من حتى people من أوروبا بييجوا مش عارفين ياخدوا فيزا يشتغلوا. You know, like it's not just المصريين. It's across the board. You know, So, you know, that's But it's really exciting that you did reach a level of success, so we get to watch the clip of him on. Oh, عن زهرة الخليج. Yeah, let's do that after المكالمة. عندنا مكالمة من بنت great. الرب. Great. بنت الرب معانا. Who's بنت الرب? Hello? Hello? فينك يا بنت الرب؟ By the way, this stuff happens in Egyptian TV all the time. We lost the call. يا بنت الرب لو لسه بتتفرجي علينا لازم تتصلي بينا تاني. ادينا الو. اوكي نتفرج على الكليب نشوف كنت فين بقى. كنت برنامج زهرة الخليج في قناة أبو ظبي من سنة 2008 لغاية 2012. ماشي. اوكي ماشي. ايوه. فيديو نمبر 2. برضه زي ما الدكتور قال ان الفكره دي فكره هي فكره سلبيه وبتيجي من الاهل. دي مش حاجه الابن هو اللي بيتربي عليها. يعني انا مثلا ما كنتش اناني ليه؟ لان اهلي من وانا صغير عودوني على فكره ان الالعاب والحاجات دي الحاجات اللي هي اللي الواحد بيملكها ملهاش قيمه. يعني فانا طبيعتي كده اتعلمت ان انا اشارك كل حد حواليا. عندك هدايا
أعزائي المشاهدين، احنا في مسرح زهرة خليج بنحب دايما نقدم لكم استعراضات جديدة في الراب، في الهيب هوب، في المزيكا عامة، والنهارده هنكمل في المشوار. تحية كبيرة لملوك السخرية من مصر، راب جانز. دي المفروض يبقى أول شيء اللي يتشاف في المحاكم، الحاجات اللي بتأذي الأطفال، يعني دي حاجة معروفة. يعني دي مشكلة عايزة قانون ولا دي مشكلة في الحضارة؟ إن احنا شايفين الضرب ده الطريق الوحيد للتربية. ازاي يعني؟ لو القانون مهنية that was nice. قول لنا بقى الحكايه اللي احنا لسه متفرجين على ايه دلوقتي؟ لو حد مثلا ولع التلفزيون دلوقتي مش عارف. ده كان برنامج زهرة الخليج. ايه؟ زهرة الخليج. زهرة الخليج. Yeah, this was a show في قناة أبو ظبي ولسه موجود. And it features 6 panel guests، يعني 6 شخصيات من عالم التعليم، من الصحافة، من so on and so forth. من تمثيل. والبرنامج بتاع ممثلة مشهورة اسمها زهرة عرفات، مشهورة جدا في الخليج وفي مصر وفي العالم العربي عامة. And basically we discuss social issues، مواضيع اجتماعية. نفس الجروب؟ نفس الجروب yeah. وكنا بنجيب one special guest زي واحد اعرفه. and عامة كان بيكون شخصية فنية، واحد مغني، واحدة ممثلة and so on and so forth. وبس، وكنا بنعمل حديث معاهم، كنا بنعمل سكتشات معاهم، مشاهد ظريفة فاني كده، وزي التلفزيون الداي تايم هنا، الداي تايم تي في يعني. وبس I did that for 4.5 years، وقابلت مشاهير كتير and I was very very lucky اتصاحب على كتير منهم واتعرف عليهم. and يعني اتعلمت كتير عن الصحافة من البرنامج، واتعلمت كتير عن الأحاديث من البرنامج، يعني it was a great experience يعني. واشتغلت مع العرب، مع العرب مش مصريين بقى، يعني مع الخليجيين ومع اللبنانيين ومع تراكوة، كل الناس يعني. الجروب كان مغاربة يعني الناس من العالم العربي كلها. and it was great لأن احنا كمصريين عامة احنا we focus على الحاجات المصرية you know. so it's good that I was able to see another side of it. اشتغلت مع مصريين؟ كتير. لا يعني one on one كده؟ في تمثيل وكده؟ يا اشتغلت مع ناس كتير. هو يعني اكبر طبعا اسم كان عادل امام، عملت برنامج جديد معاه وصورنا مع بعض، وكان واو. it was a great thrill and he was very very kind and gracious and generous and وهو ده فعلا دمه خفيف جدا بجد جدا. بصي هو غير انه فنان عالمي وغير انه ممثل عالمي ومشهور طبعا. عادل امام ما بيعرفش يمشي في باريس، يعني في باريس بيوقفوه كل خطوه، يعني he's like عمر شريف، يعني he's the same level you know. so ده غير طبعا عمر شريف كمان مشهور في فرنسا كفرنساوي because he كان بيعمل برامج فرنساوي but that's a different story. بس عادل امام you know he's an icon, he's the quintessential icon. عمل كل حاجه، غنى مع عبد الحليم ومثل مع يسرا وفاتن حمامه ويسرا كانت موجوده على فكره في التسجيل وتعرفت عليها برضه. it was great honor. and أنا تربيت على أفلامه you know. this was the biggest thrill for me and I feel so privileged and I got to work with him. وطبعا بقى قابلنا ناس كتير مغنيين في محمد حمائي وكذا يعني. طبعا مش فاكر دلوقتي the list is big بس there were a lot of people that we met and worked with and it was such a privilege. بس المصريين عامة يعني احنا we're lucky، يعني احنا برضو محظوظين كمجتمع وكجنسية ان احنا متعرفين في العالم العربي وفي العالم عامة ان احنا دمنا خفيف which means which means we're a good time. so you know I would try to be a good time. You are a good you time. are a good time. وبعدين عندنا مكالمة I think بنت الرب تاني. بنت الرب رجعت لنا. اشكرك يا رب على بنت الرب. hello. yes. اهلا بيكم. مبسوطة اشوفكم على الشاشة، منورين، ومعاكم الاستاذ مينا. استاذ مرة واحدة ليه بس؟ الحقيقة مبسوطين نشوفك، واحنا مبسوطين ان في مصري برضو وصل للدرجة دي من الفن. بس كنت بسأل، بما ان ربنا عطاك الموهبة الفنية دي، في مرة كده حاولت او قدرت تتعلم شوية ولاد من الكنيسة ازاي يعملوا تمثيلية حلوة كده من الكتاب المقدس؟ انت اسمك مينا وفي عندنا قديس عظيم اللي هو ماري مينا. اعرفه.
طب لازم تعرفوا لان انت اسمك على اسمي. اكيد. فقدرت يعني تعمل حاجه تفيد ولاد الكنيسه من خبرتك، تلحنهم ترانيم، تعمل لهم حاجه، بما ان احنا اقباط مسيحيين موجودين في غربه، عايزين حد برضو ولادنا اللي ناشئين في الكنيسه دول يقدروا يتعلموا حاجه كويسه من موهبتك، تعمل لهم تمثيليه، تدخل برضو في الكنيسه علشان ربنا يبارك لك عملك اكتر واكتر. فيا ريت يا مينا يعني تقدر تدي رساله حلوه كده للشباب اللي طالع، انهم يسمعوا برضو وينتموا للكنيسه اكتر من العالم، ويتعلموا من الكنيسه اكتر من يتعلموا من العالم، علشان تبقى حياتنا كلنا في الغربه مباركه وحياه كلها يعني ما تبقاش للعالم قوي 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 كده، ولا برضو يعني تبقى حياتنا فيها ربنا. ايه رايك؟ طبعا الاول عايز اشكرك على الكلام الجميل والتهنئه، يعني انا I'm speechless. thank you. الحقيقه بصي يا بنت الرب، هقول لك الحقيقه انا لما كنت في الاوائل فعلا اخرجت مسرحيه لاطفال الكنيسه وكتبتها وكذا، بس طبعا انا عايز اقول لك ان انا والدتي دلوقتي قاعده في السرير بتتفرج وبتدعي لك عشان تكوني عارفه يعني. بس الحقيقه انا مش متدين قوي، انا مش شخصيه متدينه، وعمري ما كنت، مع اني اتربيت في الكنيسه وبحب الكنيسه وبحب المجتمع المصري اللي انا اتربيت فيه، لان الكنيسه ادتني مجتمع اتربى فيه، وطبعا انا يعني ليا الشرف. بس انا ساعدت ناس كتير، و يعني ساعدتهم في تمثيل واخرجت وكتبت وعملت كل الحاجات دي في الكنيسه، لكن مع ذلك انا شجعت الاطفال اللي انا اخرجتهم، الممثلين الصغيرين دول، اني يخرجوا بره الكنيسه برضه، ويحاولوا يحاولوا يربوا المواهب دي، مش بس في المجتمع المصري، مش بس في مجتمع الكنيسه، بس يحاولوا، لان لو قعدنا في مجتمع الكنيسه وقعدنا في المجتمع المصري مش هنعرف نكبر، مش هنعرف نكبر فننا ونشوف وجه اخر لينا كفنانين. يعني سهل قوي ان الواحد يقعد في الكنيسه ويعمل مسرحيات ويكتب يغني ترانيم ويعمل كذا، لكن لو الهدف ان انت بس انك تسبح ربنا، يبقى اقعد في كنيسه. بس لو لو الهدف عندك ان انت تكون فنان، وانك تعرف يعني تبني الموهبه فيك، لازم تخرج بره المجتمع، لازم تزق نفسك. يعني احنا لو عايزين نكتب شعر بالعربي هنروح للمصريين، اوكي، ولو عايزين نصمم عربيه هنروح للالمان، ولو عايزين نصمم لبس هنروح للايطاليين. بس احنا لو عايزين نمثل وعايزين نعمل حاجات في العالم، هنروح لامريكا وهنتعلم من امريكا. وعشان كده كل الحاجات اللي بتشوفوها اللي كويسه في مصر واللي كويسه في العالم العربي بتيجي من امريكا، ما بتجيش من هناك. بيقلدوا حاجات من هنا. ده حتى في سيناريوز وفي افلام وفي مسلسلات بتتسحب من السينما الامريكيه والتلفزيون الامريكيه كلمه. ودي مش عيب يا جماعه، ده مش خطيه ان احنا نخرج بره ونتعلم من مواهب الاخرين، ده مش غلط. انا عايز اشجع الاولاد المصريه، مسيحيين مسلمين مش فارقه معايا، انا عايز اشجعهم ان المصريين ما يخافوش انهم يقدموا المواهب اللي عندهم بره المجتمع بتاعهم، لان ممكن يفتحوا ابواب ليهم كفنانين. سيبك واحد متدين كقديس ككذا، عايز تكون كده روح صلي، روح الكنيسه، روح الدير، كذا كذا، كل الحاجات دي موجوده. لكن لو انت عايز تثبت نفسك كفنان، يعني لازم الواحد برضو يفتح نفسه ويصلي وياخد طبعا مساعده من ربنا، زي ما احنا كلنا بنسند مع ربنا في كل حاجه، ان يشجعنا ان احنا نفتح ابواب جديده بره المجتمع. وانا شايف ان بالنسبه لي ده كان اكتر حاجه شجعتني ان انا اعمل شغل كويس وشغل جديد، وشغل يمكن لو قعدت في الكنيسه ما كنتش هعرف اوصل له. فلازم برضه ان احنا نشجع اولادنا، مش بس انهم يسيبوا العالم ويقعدوا في الكنيسه اكتر، بس انهم يفتحوا نفسهم، مش ان يبص ان حاجه حرام وان ده خطر. التفكير ده، مع احترامي طبعا لحضرتك ورايك، التفكير ده خطر.
ده خطر ان احنا نقول ان كل حاجه بره الكنيسه وكل حاجه بره مجتمع الكنيسه او بره المجتمع المصري خطر، ان دول وحشين واحنا كويسين، دول اللي هيأذونا واحنا اللي طيبين. التفكير ده خصوصا هنا في المهجر خطر جدا جدا جدا، لان بيحصل ان انت بتبني نفسك جوه المجتمع الصغير ده وكانك قاعد في مصر. يعني انت ما هاجرتش ولا عملت حاجه، انت بس غيرت الجغرافيا بس. لكن انت تفكيرك والناس اللي حواليك كلهم مصريين زيك. يبقى انت عملت ايه؟ انت جيت تهاجر ليه؟ عشان يعني تكسب من قرش البلد؟ حرام. لازم تفتح نفسك للناس اللي حواليك والمجتمع اللي هنا كمان، لان المجتمع من هنا مش سيء قوي زي ما احنا متخيلين. مجتمع هنا زي اي مجتمع اخر، عائلات واسر ومشاكل وضغط وخوف وزي لو سالت اي واحد مكسيكي مهاجر هنا هيشكي من نفس المصايب اللي احنا كمصريين بنشكي منهم، ان احنا مش لاقيين شغل، مش عارفين ندفع الايجار، والعيال اللي غاليين، والفلوس، والخطر، وبره في الشارع، والعيال دول هيعلموا ولادي ايه، وانا كل الناس اللي في المهجر بيخافوا من نفس الحاجات. فاللي خطر ان احنا نقول خليكم في المجتمع، خليكم في الكنيسه، خليكم في الجامع، خليكم في المجتمع الصغير ده، وسيبكم العالم اللي بره. العالم اللي بره ده يا جماعه مش خطر، ده مش بالنسبه لي. طبعا انا يمكن اكون غلطان وتافه وعيل صغير ولسه مش مربي عيال ومش فاهم اي حاجه في الدنيا ماشيه ازاي، ومع ذلك انا هربي عيالي ان ما يقعدوش بس في كنيسه، ان ما يقعدوش بس في المجتمع المصري. انا لو على كيفي ان انا عيالي كل العالم يحب عيالي، اللي يحب اولادي. انا افتح بابي للعالم، افتح العالم، تعالى العالم. انا مش خايف، لان لو انت فعلا في قلبك روح المسيح او روح ربنا او روح الله او روح whatever you want، يعني على حسب انت ايه اللي انت يعني ايمانك، لو انت حاسس ان الروح ده فيك بجد وبيحرسك، هتخاف من العالم ليه؟ احنا ليه عايشين كده جوه الصندوق ده، الصندوق وحابسين نفسنا جوه؟ لا، لازم نكون قاعدين في الكنيسه، لازم نكون قاعدين في الجامع. انا لما اهلي جم امريكا كانوا متخيلين ان احنا هيجوا هنا امريكا وكل يعني المسيحيين والمسلمين كانوا هيخشوا مع بعض، لان احنا هنا في المهجر مع بعض. بس لقينا ان نفس الفراق اللي هنا هو هناك، هو نفس النظام. والتفكير ده هو ده اللي مرجعنا لورا في مصر، اللي موقف حالنا هنا في امريكا. يعني في ناس من بره هنا في امريكا ناجحين، اليونانيين فاتحين في الشركات في كذا، واليهود فاتحين كذا كذا، الهنود ماسكين بلاوي زرقاء 7-Eleven or whatever. وده خطره. في the biggest surgeons in America are Indian and Chinese. They're not American. طب ليه بقى احنا بقى مسيطرين ان احنا ماسكين بس؟ احنا عاملين نفتح في كنايس، كنايس والكنايس دي حاجه كويسه، انا مش قصدي انها وحشه، بس احنا مش ضروري ان احنا بس نحبس نفسنا في المجتمع ده، لان ده في الاخر بيأذينا، ده خطر. we have to نتأقلم لامريكا. احنا جينا امريكا عشان نتأقلم، ما جيناش امريكا عشان نقعد في مصر. يعني لو كان اقعدوا في الجيزه بقى، اللي جابكم احنا افتحوا be open to other people. صح. بس thank you. انا يعني طبعا انا بشكرك على الكلام الجميل. هو انت بس نسيت حاجه صغيره. اتفضلي حضرتك. انت you are on a Christian TV. That's fine. I understand that. Everything. I'm not against Christianity. I'm pro-Christianity. I'm not against anything. And my mother. I agree. وانا والدتي يعني اشوف والدتي مثلا، والدتي امنت الخدمه في الكنيسه. ده غير انها دكتوره وعندها عياده كبيره بس ومع ذلك ملتزمه في الكنيسه she's a big position in the archdiocese in the northeast in New York and New Jersey. It's a big part of her life. وفي اساقفه بيجوا لنا البيت كل يوم all this stuff. I get it. And that's a good part of her life. وانا بشجعها على كده، لانها طبعا بتديها طاقه وبتديها روحانيه جميله، وعامله عملت مجموعه ومجتمع جميل، دي حاجه it's a cornerstone in her life، يعني حاجه مهمه في حياتها. Is she the same in her business? No. See, in her business she's open to outsiders. ومش معينه اي مصريين معاها، معينه 5 عندها في العياده، بس مش منهم مصريين، كلهم ناس من المكسيك، ناس من ايطاليا، ناس من العالم كله. لان احنا يا جماعه احنا في مجتمع وفي بلد مهاجرين. يعني ما فيش حاجه اسمها امريكان. الامريكان دول جايين من بره، كلهم جايين من بره، كلهم جايين من بره. فاحنا ليه نبص عليهم ان هم وحشين واحنا كويسين؟ ليه؟ عشان هم اكتر مننا؟ لا، ده بالعكس. ده يعني الامريكان خايفين من العرب ليه؟ لان شايفين ان احنا عاملين نزيد. ده قلق بالنسبه لهم. فاحنا بنعمل ايه؟ بنروح بدل ما نفتح لهم الباب ونقول تعالوا شوفوا ان احنا زينا زيكم، ما فيش اي فرق ما بينكم، لا، بنعمل العكس. بنقول ان ده العالم، دول بره، دول وحشين،
واحنا طيبين واحنا الناس اللي كويسين واحنا ولاد ربنا ودول الولاد whatever and that's the mentality احنا متربيين على كده وده خطر. انا دي برضو حاجه انا اتعلمتها من اهلي الحمد لله يعني ربوني حوالين امريكان ربوني حوالين المصريين وكانوا open this idea of openness can be good مش ليك انت بس او ليك لاولادك او بس للمجتمع المصري في المهجر احنا لازم نكون more open صح. والبيبان هتفتح لنا اكتر يعني هتلاقوا ناس في العالم اكتر مصريين او عرب في العالم هتلاقوا عرب في البروفيسورز will be more professors more ناس عرب في الجفرمنت يعني احنا we should have senators we should have بس المصريين عمرهم ما يفكروا في الحاجات دي لان بيبصوا عليها ان ليه واحد امريكاني هيجي ينتخبني انا واحد من بره مصري مش عارف مسلم بتاع مش هعرفوا ازاي يا جماعه there's no limit هنا في امريكا انت ممكن تعمل اي حاجه ممكن تبقى اكبر دكتور في البلد ومش حد هيقول لك انت دكتور كويس بس مش هتكون اكبر دكتور لانك مش امريكاني لانك مش ابيض لانك مش كذا مفيش حاجه اسمها هنا انتوا لو خططتوا يعني انتوا كمصريين كعرب ايفن لو توحدتوا على بعض وخططوا ان انتوا تاخدوا one industry او one path مع بعض او تجمعوا تعملوا جمعيه فكره الجمعيه دي فكره مصريه قديمه ان احنا كلنا نحط شويه وممكن نبني حاجه جميله مع بعض بس الفكر للاسف هنا مش كده يعني احنا هنا فعلا المصريين والعرب عامه عملوا كده جم قعدوا مع العرب يعني المصريين قعدوا مع المسلمين المسيحيين قعدوا مع المصريين المسيحيين وذاتس ات اند ذاتس ا سمول كوميونتي بس يا جماعه انتوا ما هاجرتوش and that's wrong انا مش قصدي ان احنا ننسى الحضاره بتاعتنا لا طبعا الحضاره المصريه دي والعربيه والمصريه خاصه يعني حضاره جميله وقديمه ومهمه واللي عشان تعرفوا العالم الغربي بيحترموا جدا جدا بيحترموا our family values اللي هو تحسيب الاسره بيحترموا احنا ازاي بنحترم الاسره والتعليم احنا we're very educated people you know and people don't highlight that and we're very very educated people يعني بس we don't do that we're very closed off and I think it's dangerous I think it's toxic actually احنا من اول لما ابتدينا الشو ده أيوة. ده الكلام اللي احنا بنقوله للناس اللي لسه جايين من مصر طبعا يعني ما تجوش هنا يعني تديبهند عن بس المصريين عن المصريين اطلعوا بره وكلموا الامريكان دي هتساعدهم في اللغه اول حاجه طبعا وهتساعدهم ان يتاقلموا للمجتمع هنا يعني المجتمع هنا مختلف من المجتمع المصري يا جماعه مختلف تماما بس في حاجه بقى عاوزين نشجعهم فيها الخوف ايوه الفير دي بتخليهم يعني كذا واحد اكلمه وبيخاف يتكلم انجلش علشان خايف يقول كلمه غلط والناس تضحك عليه والناس هتضحك عليه انت عارف كرامتنا بقى عاليه قوي في الموضوع ده of course this is social insecurity وده بيجي من ايه زي ما انت قلت حد هيضحك عليك حد هيرفدك يمكن لو شافك ضعيف يمكن يرفدك يمكن fire you if he sees you're weak in your language والخوف ده انا مقدره طبعا موجود وليك حق انك تكون خايف لان ده مجتمع بس انا بشجع الناس وبقول لهم دايما وخصوصا حتى اهلي انا اللي هاجروا من مصر كنت بشجعهم دايما اقول لهم ان الامريكان الناس المهاجرين في امريكا انا ما بتكلمش على اوروبا ما اعرفش الناس ازاي في لندن ما اعرفش الناس ازاي في باريس I don't know بس هنا في امريكا people are open والناس يعني حتى لو واحد يبص عليك مثلا انت واحده مصريه الامريكاني يمكن he has predisposed ideas هيقول لك ان لو مصريين يبقوا متدينين جدا او متعصبين جدا او مخهم متقفلين جدا او مش متعلمين او ما بيحبوش امريكا او كذا وكذا كذا بس مع الحوار حتى لو بسيط very quick يعني مثلا let's have a cup of coffee or let me treat you to a piece of cake or something or come into my house for a piece of cake most Egyptian thing ever come in have a piece of cake that changes مش بس تفكيره هو في مخه عنك بس هيتغير الاكسبيرينس ليك انت في المهجر يا ريتك تقول كل اللي انت قلته ده بالارابي انا بحاول معلش انا يعني لان حلوه قوي انا بعتذر للجمهور المحبوب ان انا احيانا فعلا بقف ما متعود يعني امريكاني برضه صايع معلش
لا طبعا الاهميه في اهميه ضروري، حاجه ضروري ان احنا نوري الناس ان احنا كعرب وخصوصا كمصريين بنحب الناس وما بنخافش من الناس وما بنخافش من العالم الاخر وما بنخافش من جارنا، ونفتح له الباب ونساعده زي ما كنا بنعمل في مصر. يعني احنا في مصر كنا لما كنا بنتربى كنا من الشقه يعني اعلى شقه في العماره اللي كانت تحت كلنا بنربي بعض. يعني انا كنت that's the way احنا اتربينا في مصر. احنا كنا عماره، كنا عيله عماره، مش عيله بس الاسره اللي احنا لا احنا عيله، احنا Egypt is a family. يعني مصر اسره. that's what we are. واحنا يعني الجذور اللي فينا بتعلمنا الهوسبيتاليتي، ان احنا نفتح بابنا ونفتح قلبنا للناس ونسمع الناس. يعني كوبايه الشاي دي، يعني انا كنت عايز اعمل فيلم عن كوبايه الشاي في مصر. يعني كوبايه الشاي دي ممكن تاخرك عن الشغل، وممكن تبقى ماتش هتتفرج عليه مع صاحبك وتتصاحب على ناس اوفر كوبايه شاي. ممكن تتجوز في كوبايه شاي. يس، وحصلت قدامي كتير. وممكن ممكن تضحك، ممكن تبكي. كل الحاجات دي بتحصل اوفر كوبايه شاي في مصر. ليه احنا هنا ما بنعملش شاي لجارنا المكسيكي اللي يمكن خايف هو كمان يغلط في نفس الكلام، او مثلا المدير بتاعنا بنخاف منه، بس ليه ما اديله حته بسبوسه يا عم يمكن تفتح نفسه. you know don't be so quick to think. يعني ما تتسرعش انك تتخيل ان الناس اللي في المهجر عشان انت غريب هيكرهوك. بس احنا متعودين على كده، احنا خايفين. بس I get it. بس مع ذلك الحاجات دي ابتدت تتغير مع الجيل الجديد. الجيل اللي بعد اللي جاء في السبعينات والثمانينات اللي هو جيلنا احنا دلوقتي ابتدى يدخل في الاعلام، يدخل في التعليم. ناس a lot of people مصريين are getting their PhDs. This is a big thing now, getting their doctorates and becoming professors. And when Egyptians become professors, it's good because it gives us a different appearance in our society. يعني احنا في المجتمع الامريكان ما يعرفوش الفرق ما بين الهنود والعرب. They see no distinction. They see no ما فيش أي فرق ما بينهم. بس مع الوقت هيبتدوا يشوفوا إن احنا فنانين، هم فنانين مختلفين. You know, Bollywood is a huge industry. It's a very very different industry. Yeah. سوري، عندنا تليفون تاني لسه معانا. مين معانا؟ هلو إيمان معانا. Beautiful. هلو إيمان. هلو، سلام المسيح معاكم. ازيك؟ احنا اسفه خالص اللي احنا سبناكي على التليفون. الحقيقه انا فقدت الامل. انا قلت انا لازم انط جوه التلفزيون واقعد في وسطيكم. هم السبب يا استاذه ايمان. انا ماليش دعوه والله. انا قاعد مش بفتحش بقي. انت نسيت نفسك وافتكرت نفسك على المسرح في نيويورك. ما فتحتش بقي والله. هم اللي عمالين هريونا. ربنا يبارك حياتك ويبارك حياتهم. برنامج جميل جدا جدا. Thank you. وانا الحقيقه يعني دي ثاني مره اتفرج عليه ومش عارفه وقت البرنامج هيخلص امتى، عشان كده بقول فقدت الامل. قلت هيقفلوا عليا وبقالي يجي نص ساعه على الخط. طب كويس اللي لحقناكي. انا عايزه ادي نصيحه من خبرتي الشخصيه لو سمحتوا لي. انا بقالي هنا تقريبا 26 سنه. خبره. we are very proud of you. احنا فعلا فخورين بيك جدا يا مينا. ربنا يخليك. لان انت بتمثل مصر في اماكن كتير في العالم، فربنا يستخدمك دايما ويزيدك من النعمه ومن البركه ومن الموهبه اللي ربنا عطيها لك. ربنا يخليكي. ثانك يو سو ماتش. انا لما جيت ايام ما انا جيت، يعني انا عايزه اقول اللي موجودين النهارده واللي جم جداد واللي لسه هيجوا ان انت النهارده في نعمه كبيره جدا. انا لما جيت كانت دقيقه التليفون $3.75 علشان اكلم مصر دي. كنت بكلمهم كل شهور وكل سنين، وكانت مؤلمه جدا بالنسبه لي. ما كانش فيه كمبيوتر عشان الواحد يقدر يتواصل على الياهو بالكاميرا. ما كانش فيه ايباد وايفون وحاجه تديك دايركشن وانت ماشي على التليفون. ما كانش فيه الحاجات دي، وبنتكلم على امريكا. ده كويس قوي ان كان فيه كهرباء اساسا. يعني الحمد لله. يعني انا طبعا انا عايزه اقول لكم ان انا حتى كان عندي مايكروويف في البيت وكنت فاكراه تلفزيون، وبعديها باسبوع مايكروويف مره واحده. مايكروويف ليه ما بنفتحش التلفزيون اللي في المطبخ؟ احنا عندنا واحد في الاوضه وواحد في الصاله. قال لي ده ميكروويف. قلت له يعني ايه؟ فانا عايزه اقول لكل واحد النهارده، انت جاي من مصر عارف ان في حاجه اسمها برجر كينج، وعارف ان في بيتزا هات، وعارف ان في ميكروويف، وعارف ان في ايباد وايفون وعندك. فالنهارده انت بلا عذر ايها الانسان. فالنهارده لما تيجي في ناس بيدوا مع الاسف للناس معلومات خطا.
يعني في طالب هنا لسه جاي ما بقالوش شهرين ومامته دكتوره في مصر، هو بيدرس وقاعد عند ناس، يعني حتى الناس بيساعدوه، عمال يقول لمامته تعالي يا ماما وهنشتري مش عارف ايه وتبقي دكتوره. ليه انت اصلا مش عارف انت بتعمل ايه هنا لسه؟ ده انت لسه واخد امتحان مش عارف نتيجته. فالناس بتدي فالس انفورميشن للناس الثانيه. الناس بتفتي كتير، بتيجي على الاساس ده بتفتي وبتكذب، they lie and they give false information. لان انا عايزه اظهر نفسي، انا بقالي في امريكا 15 20 سنه، ده انا بقيت ايه هلم. والناس دي لما بتيجي بقول لا يمكن هيجوا والسفاره لا يمكن توافق، لكن لما بيجوا انا بختفي منهم، مش عايزه يشوفوني ان انا ما عنديش اللي انا قلت عليه، او الحياه في امريكا مش كده. فانا برجو من كل الناس انك ما تتكسفش. يعني انا لما جيت هنا انا كنت اقول 2 يس و3 نو، والله اعلم بقول يس على ايه ونو على ايه وربنا معايا. لكن نشكر ربنا ان النهارده يعني اصريت وان انا اتكلم يعني احاول ما يكونش كمان ليا اكسنت. يعني I try to speak like American people speak. I think you're doing a great job. I think you're doing a great job. Thank you. You're welcome. So I want everybody to listen carefully to the American people, and the American people it used to make me feel like أنا كنت بخاف أقول I was going to school tomorrow، لأن I was غير going tomorrow. فالناس بتصحح لك والناس بتفهمك وعارفين وفاهمين كويس جدا انك انت محتاج مساعده وهيساعدوك. ده انت لو عايز تدخل مدرسه انجليزي هيدخلوك وببلاش يعلموك اللغه بتاعتهم. يعني دي فعلا عظمه امريكا، ان هم ما فيش سن للدراسه، انك ممكن تدرس ولو عندك 60 سنه هتقدر تدخل حاجه ومحدش يقدر يفتح بقه معاك. انا عملت كده ومريت بعد، يعني انا رحت ودرست حاجه وخدت فيها لايسنس وكان عندي محل، ويعني ظروفي جوزي رماني انا و3 اولاد، اصغرهم كان عنده 7 سنين واكبرهم كان عنده 15 سنه. رحت اشتغلت في جاز ستيشن، وانا كنت ممكن اتخيل ان انا اشتغل عميله في جاز ستيشن واتهان وامسح ارض وامسح حمامات، لغايه لما ربنا فضل واقف معايا. كنت بشتغل 100 ساعه في الاسبوع عشان اربي ولادي. النهارده 2 خلصوا جامعه، 1 خلص الهاي سكول ودخل جامعه، ونشكر ربنا. فارجوكم حطوا املكم في ربنا، ما تخلوش حد بوتش داون. ليرن لانجويج، لان انت هنا مش في مصر. ما اقعدش اتفرج على افلام عربيه، ليرن ارابيك وهانج اوت واكل بطيخ وشباب واعمل باربيكيو مع كل العرب والمصريين. لازم بطيخ يعني لازم تفضحينا واحنا قاعدين يا امان. لا really يعني فعلا يعني watch any people gathering. Egyptian gathering is nothing but in the cameras and the videos, but food and dining and barbecue, and they all speak Arabic and بيقروا فنجان. Well, that's it. But this is not Egypt. This is America. Yeah, and they have to be open to that. لازم ممكن يكون عندك الشانس، حتى لو زبال هتبقى بعد كده شركة القمامة بتاعتك. دي النقطة. ما تخجلش من نفسك، ما تخجلش من لهجتك، ما تخجلش من بلدك انك تقول انا مصري، ما تخجلش ان انت مش عارف، لكن بكرة هتعرف. صدقوني بس صلوا دايما ربنا وربنا هيساعدكم. انا بشكركم لإتاحة الفرصة واسفة جدا للإطالة، بس انا حبيت اغطي على مينا شوية. إيمان نورت البرنامج. Thank you so much. Thank you إيمان. Very nice call. Well, success stories, yes. you know, you're talking about success. Say yes to success. This is the place. انتوا هنا في أمريكا. Say yes to success. يعني if you can. للنجاح كل يوم في حياتكم. إن شاء الله. Anyway, we are out of time. Oh boy! Mina. Sorry I ruined the show for you guys. Thank you so much for being here. You actually made the show. Thank you so much. You gave us some great information with just one perspective. ومتهيألي أي حد اتفرج عليك اتعلم حاجة. Oh, thank you. Thank you. Thank you, Shireen, for bringing me. Thank you, Shireen, very much. And thank you, viewers, every single one of you. Thank you for joining us today here at the Magical Hour. And I hope you enjoyed today's show. We did not have enough time to show you the play, and I guess next week we'll talk about it. Sorry. No, it's okay. This was more important. So anyway, we have to get going because we are over time, like always. Of course. But thank you again for joining us here at the Magical Hour. Have a good evening and God bless. Great for your